سلام بنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا فيديو جديد على قناتي. اليوم ان شاء الله غادا نحضر معكم هاد الشوربة هادي اللي كتجي لذيذة البنات، وكتجي مذاق روعه روعه، اللي ذاقها عندكم ما غاديش تبقاو يستغنى عليها. وبالنسبة للفيديو ديال البريوات راني déjà حطيته لكم قبل من هذا الفيديو، اللي بغاة غادي يلقاه في القناة ديالي. اليوم غادي نحضر معكم هاد الشوربة هذه البنات اللي كتجي روعه والمذاق ديالها واعر، يعني شوربة ديال الحوت وسخونه ديال هاد البرد هذا. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. كيف ما كتشوفوا معايا، اول حاجة درت خديت هنايا البصله البورو، حكيت عفوا قطعت طريفات صغار، وحكيت معها الثومه، وحكيت خيزو، وحكيت القرعة courgette، ودرتهم في الطنجره ديالي. درت معاهم شوية ديال الزيت البلدية، وخلطت معاهم. دابا هنا قطعت شوية ديال الصدر طريفات صغار كيف ما كتشوفوا، طريفات ضروري خصكم تقطعوا شوية صغير. وهنايا الحوت مخلط بحال راه كيكونوا البنات في مرجان وكيكونوا في بيم. انا هذيك اللي درتها، درت الحوت مخلط، وغادي نخلط كلشي البنات كيف ما كتشوفوا. كلشي غنحطوه في الطنجره ديالي. وغادي نشعل على البوطه البنات باش يبدا يتشحر ليا هادشي، وغادي نبدا دابا في العطريه ديالي. هنا كيف ما كتشوفوا اول حاجة غنبداو بها هي الملحة، هنا كيف ما كتشوفوا البنات اول حاجة درت الملحة، دابا درت البزار. بالنسبة بنات العطريه، يعني اللي عندكم ديال العطريه ديال الحوت وداكشي، اي حاجة عندكم غديروها في هذه. هي اكثرية كتبغي العطريه ديال الحوت بزاف البنات، وكتبغي les sauces. انا غادي نخليكم معايا باش نوريكم كل شيء. هنايا درت البنات معلقه ديال السكنجبير، هنايا درت صوص صويا، يعني soya sauce، درت هنايا صوص ديال les huîtres، وصوص نيوكمان، صوص تيرياكي. هذا هو كيكون البنات عاقد، كيكون خاثر بزاف هاد صوص تيرياكي. البنات هاد السر ديال هاد الشوربة هادي باش تجيكم بنينه ويجي المذاق ديالها زوين، ضروري البنات كتحتاج les sauces وكتحتاج العطريه ديال الحوت بزاف. يعني قد ما كترتو فيها هادشي قد ما كتجي بنينه. غندير فيها البنات صوص نيوكمان، حتى هو كيجي فيها بنين. ودابا غادي نبداو البنات في العطريه ديال الحوت. بالنسبة للعطريه البنات، يعني كل واحد كيدير داكشي اللي عنده. بالنسبة لي انايا يعني عندي العطريه كاملة ديال انواع ديال الحوت وداكشي. درت انا ديال كروفيت، درت ديال الكالامار، درت ديال فواكه البحر، ودرت ديال بسطيله ديال الحوت، ودرت ديال فالونسيا البيضاء وفالونسيا الحمراء ديال الحوت، فالونسيا السمك البيضاء وفالونسيا السمك الحمراء، ودرت ديال فواكه البحر. و المهم بنات انا عندي انواع ديال هادو، راه déjà غتلقاوهم في la vidéo اللي قبل، حتى هو وريتكم العطريه اللي عندي كاملة ديال الحوت، راه انا كنديرهم كلهم البنات. يعني بامكانكم انكم الا ما كانوش عندكم بنات، بامكانكم انكم ديروا بلاصتهم غير هذيك كنور ديال الحوت، حتى هي كتطلق داك المذاق. بالنسبة لي انا البنات، انا ديما كنشري هاد العطريه هادي، كناخذها من عند واحد السيدة من كازا. دايرين المحل ديالهم كاين في كازا. انا البنات كنتواصل معاهم غير في الانستغرام اولا في النمرة ديالهم، وكيصيفطوا لك في عندي livraison partout Maroc. انا ما كنديرش لهم الاشهار، غير قلت لكم زعما العطريه ما عاد ما كناخذها وصافي. انا هادو هما اللي كناخذ من عندهم ديما العطريه، وعندي دابا انواع ديال العطريه كاملة، يعني اي حاجة كنحتاجها كناخذ من عندهم. يعني اي حاجة في تخطر لكم في بالكم غتلقاوها عندهم. انا خديت من عندهم العطريه كاملة، وخديت من عندهم حتى هذوك les sauces، هاد les sauces اللي قلت لكم دابا ديال les huîtres و sauce nuoc mam و sauce teriyaki و sauce soya sauce، كلهم خايداهم من عندهم البنات. بالنسبة للبنات انا دابا هنايا كيف ما قلت لكم، يعني بامكانكم انكم الا ما كانش عندكم هاد العطريه بامكانكم انكم ديروا كنور ديال الحوت اولا العطريه ديال الحوت العادية اللي كتقدروا تاخذوها من عند العطار. دابا كيف ما كتشوفوا عاد دابا غادا نخلط هادشي مزيان حتى يتجانسوا مع بعضهم، وغادا نشحروا مزيان، نخليه حتى يتشحر مزيان البنات. قد ما تشحروا البنات قد ما كيطلقوا هذيك البنه مزيانه، البنه بنينه. وضروري البنات كتحكوا فيه من ديك الخضرة، راه ما كتبقى تبان حتى شي حاجة، كتضروري تحكوا فيه خيزو وال courgette والبصله البنات اكثر. يعني الا ما كانش عندكم البورو يمكنكم انكم ديروا البصله الاخرى. هنايا البنات شديت شامبينيون من بعد ما سلقته وتبقى يعني حتى كيتسلق حتى كيتنفخ، وعاد قطعته طريفات صغار. انا قد طحنته في ال hachoir باش طحن ليا مزيان. عاد رميته دابا مع العطريه عفوا مع الحشوه ديالي. وهنا كيف ما كتشوفوا درت الشعرية الصينية، كيف ما كتشوفوا الفيديو ديالها مشى ليا. انا كان على بالي كنسجل لقيت راسي ما كنسجلوش. وهنا ضروري البنات من بعد ما سلقت الشعرية الصينية وقطعتها طريفات، ضروري تقطعوها شوية حتى هي رميتها. عاد درت الماء طيب، انا درت ضروري ديروا الماء طيب. علاش؟ حيت الخضرة يعني عفوا الحشوه كتكون سخونة يعني مشحره مزيان، وهذا ضروري خاصكم ديروا لها الشعرية، ديروا الماء طيب. المهم ضروري البنات الشعرية الصينية راه غير ما بانش في la vidéo كيف ما قلت لكم، راه غير ما بانش في الفيديو. دابا كنخليو البنات داكشي حتى كيطبخ مزيان، ضروري خاصها تطبخ مزيان. عاد دابا كنرميو كيف ما شفتوني، رميت درت النشا خلطتها مع الماء وخليتها حتى يعني عاقده، ودرتها في الحشوه ديالي، في الحسو في عفوا الشوربة ديالي. كيف ما كتشوفوا البنات هذيك يعني ضرورية. علاش؟ على قبل باش هي اللي كتختر هذيك الشوربة باش كتجي بنينه وكتجي خاسرة. يعني بامكانكم انكم ديروا على حسب القوام اللي بغيتو نتوما وصافي. دابا غنخليها حتى تتجانس مع بعض داكشي وحتى تخسر ليا الحشوه ديالي، وعاد ديك الساعة غنرجع لكم باش نوريكم الشكل النهائي ديالها. كيف ما كتشوفوا البنات من بعد ما اختارت ليا الحشوه ديالي عفوا الشوربة ديالي، ديك الساعة غادا نطفي عليها وغادا نقدمها معكم. هنا كيف ما كتشوفوا قدمتها معكم عاد البريوات هادو، راه déjà غتلقاو الفيديو ديالهم في الفيديو السابق. وهنايا كيف ما كتشوفوا هذه هي الشوربة ديالي، شوفوا كيف كتجي البنات، كيف كتجي عاقده وخاطره وزوينه البنات. راه المذاق البنات راه ما تشبعوش منها، اللي ذاقها عندكم غيعاود يقول لكم صوبوها ليا مرة اخرى، حيت كتجي البنات واحد المذاق فيها روعه ما غتشبعوش منها البنات، كتجي بنينه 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 بزاف. كنتمنى هذه الوصفة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش البنات الا عجبكم la vidéo ديالي خلوا لي التعليق ديالكم ولا المشاركة ديالكم، او اي فيديو بغيتوني نحضر معكم خلوه لي، ما عليكم غير تخلوا لي في التعاليق وغنحضر معكم اي وصفه بغيتوها. نخليكم ونتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديدة. دمتم في رعاية الله وحفظه.